جايز، نتمنى تكونوا كاملين بخير. جيتكم اليوم في لابارتي الثانيه ديال لا فيديو اللي كنت حطيت لكم ديال هاو تو بي ا ستريت اي ستودنت. هذا الكتاب اللي كنت عطيت الريزومي ديالو وعطيت شنو هما لي بوين اسونسيال اللي هدا عليهم كل نيوبورت باش يعطي نصائح على تو سكي باغ اكزومبل هكا ستاديز، ولا كيفاش تكون التلميذ متفوق وتخدم مزيان وتجيب مزيان باقل جهد. دونك فوالا حنا دابا في لابارتي الثانيه. بالنسبه له اول قاعده في هاد ليطاب الاولى هي انه تحضر الكلاس ديال كاملين، يعني ما تغيبش. تو سامبلومون فاش كتغيب واحد الحصه كيولي خصك تغاتخابي داك الحصه اللي غيبتيها، وباش تغاتخابي اون سيونس باغ اكزومبل ديال ساعه خاصك ساعه ولا ساعتين باش تعاود تفهموا بوحدك، ولا ساعه ولا ساعتين باش يشرحوا لك واحد اخر. دونك الفو ميو من الاول تحضر القسم ديالك وتحاول ما تغيبش. دونك بالنسبه للمواد الادبيه سواء فرونسي عربيه ولا شي حاجه بحال هكا، المواد اللي كتكون فيهم الهضره بزاف، كتكون فيهم لا ليكتور بزاف، هنا لا ميثود اللي عطا هو انك فاش تكون وسط القسم ويكون الاستاذ كيهضر وبيان سور ما يعطيكمش باغ اكزومبل داك البريزونطاسيون اللي كيخدم بها ولا شي حاجه بحال هكا، نورمالمون هو كيقول لك بلي لا ميثود خصك لي ماتيير اللي سون با تكنيك خصك تاخذهم على شكل كيستيون ايفيدونس او كونكلوزيون. الوغ انا شنو كندير بيرسونيلمون؟ كندير كيستيون وكندير ريبونس. في لا ريبونس كتكون فيها ليفيدونس وكتكون فيها الكونكلوزيون. باغ اكزومبل كيهضر لكم الاستاذ ديال الجيوغرافي كيقول لكم شنو هما الاسباب ديال اندلاع الحرب العالميه الثانيه، انت تقدر ما تسمعش السؤال ديال الاستاذ، ولكن الاستاذ يبدا نيشان بزاف كيهضر وكيقول لك اسباب اندلاع الحرب العالميه الثانيه هي كذا، وفي الاخر كيقول لك ومن هنا نستنتج ان دونك زعما ليفيدونس ديالك هي داكشي اللي كان كيقول الاستاذ، هي الاسباب كتكتبهم، الاستاذ كيهضر وانت كتكتب معاه، و او ميم طون كتكتب داك لا كونكلوزيون باش هكا كتختصر عليك الخدمه اللي تحتاجها من بعد باش تبريباري لي زيكزام. يعني هذوك الاسباب مثلا كتبتي انت السبب الاول، السبب الثاني، السبب الثالث، في الاخر كتقول ومن هنا نستنتج، ولا تكتب شي سي ولا استنتاج ولا كونكلوزيون بحال هكا، وتكتب الاسباب تعددهم بواحد الطريقه مختصره. بالنسبه لا كيسيون يقدر ما يبقالكش الوقت، تقدر الاستاذ كيكون كيزاب ولا شي حاجه، من الافضل في الاخر ديال لا سيونس تكتب شنو هو السؤال، حيت نورمالمون انطلاقا من لا ريبونس غتعرف باللي شنو هو السؤال. فوالا بالنسبه للمواد اللي هي علميه ولا المواد كي سون تكنيك، هنايا كينصح انك خاصك تكتب لي بروبليم ولي زيكزرسيس اللي كديروا في القسم، تكتب لو ماكسيموم وتكتب الكوريجي ديالهم. علاش؟ حيت غالبيه ديال لي زيكزام ما كيحطلكش السؤال ولا كيسولك على شي قاعده، كيسولك على لي بروبليم ولي زيكزرسيس هما اللي كتاخذ منهم لي ميثود. دونك هو كينصحك زعما تكتب لي زيكزرسيس كاملين ولا كوريجي ديالهم كاملين. وكينصح عاوتاني انك مثلا في البدايه ديال كل بروف، مثلا شي بروف كيشرح لك شي اكزرسيس ولا كيشرح كيفاش دا حل واحد لا كيسيون، من الافضل تتبع معاه في الاول وتركز معاه مزيان، حيت غالبا داك فاش كتتبع في البدايه ديال شاك كيسيون ولا شاك كوريجي تما كتلقى لا كلي ديال الكوريجي كامل. الا ما تبعتيش من الاول تقدر توصل لواحد الايطاب وما تفهمش. فوالا دونك كيعطي عاوتاني واحد النصيحه واحده اخرى ولا واحد لاستيوس واحده اخرى. باغ اكزومبل انت جالس كتكتب في الكوريجي ديالك اللي عطاكم الاستاذ ديال واحد ليكزرسيس ولا واحد البروبليم، وصلتي لواحد ليطاب وما فهمتيش كي داز ليها، تما من الافضل دير كخوا على ديك ليطاب باش سوا تسول البروف ديريكتومون في داك اللحظه تسولو على داك لا كيسيون ولا داك ليطاب انك ما فهمتيهاش، ولا تعاود تخدمها في الدار بوحدك ولا تسول شي صاحبك. المهم ما تلفلكش بحال هكاك وسط لي نوت، تعرف بلي كاينه شي حاجه في هذيك لا بروف. الوغ بالنسبه لليطاب الثانيه اللي كيعطيها كل نيوبورت هي نظم الخدمه ديالك. واول بوين كيهضر عليه في التنظيم ديال الخدمه ديالك هو انه خصك تخدم يوميا. بالنسبه لكل نيوبورت او بالنسبه للتلاميذ اللي استجوبهم كل نيوبورت ولا لو سيكري ديال النجاح ديالهم باغ اكزومبل والتفوق ديالهم هو انهم كيخدموا كل نهار. ماشي مهم انك تخدم 4 سوايع ولا 5 سوايع ولا ميم 3 زور باغ جور، ولكن المهم انك تخدم كل نهار، حيت فاش كتخدم كل نهار اولا كتنقص عليك الخدمه، ثانيا كتبقى ديما اجو، وثالثا فاش كيقارب ليكزام ما كتلقاش راسك ستريسي بزاف. دونك باغ اكزومبل عطاك البروف واحد لو بروبليم ولا واحد الطرافاي تيدي ولا جو سي با دوفوار على ميزون، قال لك رجعوا لي من هنا سيمانه. دونك نتايا نورمالمون باش تفادى داك لو فا ديال انك تخدم حتى الدقيقه 90
وتا الليله ديال الامتحان عاد تبدا تخدم في لو بروبليم يلفو ميو تبدا من النهار اللي عطاه لك البروف تبدا تخدم فيه كل نهار مثلا تعطي لك البروبليم واحد نص ساعه هكا فاش كنقابلو ديالي ديال لو بروبليم تلقى راسك درتي فيه واحد 80% وخدمتي على خاطرك بلا ستريس بلا والو عطيتي غير ساعه في النهار ولا ساعه دونك احسن بزاف من انك تشد واحد 5 سوايع ولا 6 سوايع ها قبل ما تعطي لك لو بروبليم ولا الديفوار. لو بوين الثاني اللي هضر عليه في هاد ليطاب ديال انك خاصك تنظم الخدمه ديالك هي انه خاصك لي بروبليم ولا الضغط ولا سوا لي ديفوار هذاك على ميزون ولا شي حاجه اللي كتكون كبيره ما تخدموش بوحدك. دونك هنا فاش يعطيك البروف وتخدموا مثلا واحد يومين ولا 3 ايام غتخدم هذاك لو بروبليم تعطيه ساعه كل نهار تحاول تحلو بما يوصل الوقت فين خصكم ترجعوه يلفو ميو انك تبيكي واحد جوج من صحابك ماكسيموم ولا واحد اللي عارفو حتى هو عنده نفس الجول باغي يخدم دا معاه في شي بلاصه تلاقاو وتخدموا بجوج داك لو بروبليم وتركزوا على لي كيسيون اللي ما فهمتوهمش بجوج ولا اللي ما فهمتوهمش انت ولا اللي ما فهمهمش هو. المهم تخدموا اونصومبل يعني هو ما كيقولكش باللي مثلا من الاول فاش يعطيك الاستاذ واحد لو بروبليم ولا واحد ديفوار تمشي نيشان تخدم مع صاحبك بيان سور كو هاد لا ميثود ما خداماش. بوين ثالث اللي هضر عليه هو انك فاش تكون كتخدم شي بروبليم ومثلا خدمتي واحد لا كيسيون متاكد منها يلفو ميو تكتبها نيشان في الواقع اللي غتعطي للبروف حيت هكا كتسيفي التايم ديالك ما كتضيعش الوقت بزاف و ميم طون كتفادى ان لو فات ديال ان هذاك لو بغويون مثلا كتخدم شي بغويون ولا شي حاجه يتلف ليك فاش كيقارب داك لو ديلي ما كتبقاش عاوتاني خصك واحد ساعه ساعتين ولا 3 سوايع غير باش تنقل داكشي اللي كتبتي. دوزو دابا ليطاب الثالثه اللي هي كيقول لك راسومبلي فو ريسورس. هنايا راسومبلي فو ريسورس يعني خصك تجمع الريسورس ديال القرايه ديالك ولا الريسورس اللي غتعاونك في لي زيكزام ديالك وغتعاونك تخدم ولا تبريباري مزيان لي زيكزام. اول بوين كيهضر عليه في هاد ليطاب هو انه خاصك تعرف شنو هو لو تشالنج ولا شنو هو التحدي اللي غيكون عندك في ليكزام ولا في الامتحان. دونك خاصك باغ اكزومبل تعرف بزاف د المعلومات على الامتحان فاش يقارب عندكم امتحان يلفو ميو تسول الاستاذ شنو باغ اكزومبل شنو هما لي كور اللي غيكونوا في الامتحان شحال د الوقت غيعطيكم في الامتحان شنو هي زعما الفورما ديال الامتحان واش غيكون فيه بلس ام ولا غيعطيكم دي زيكزارسيس ولا غيعطيكم اكزرسيس وبروبليم شنو هما باغ اكزومبل لي فورمول اللي خاصكم تحفظوا او لي فورمول اللي غيعطيكم ديجا في الامتحان فحال باغ اكزومبل الا كان فيزيك ولا مات شنو هما استاذ لي فورمول اللي غتعطينا باش بلا ما تحفظهم وبلا ما تحتاج تصدع معاهم راسك. الوغ فوالا بالنسبه للثاني بوين هو كيهضر باغ اكزومبل كيفاش تجمع هذوك لي ريسورس ديالك. كيفاش غتجمع لي ريسورس ديالك بالنسبه للمواد الادبيه هو انه خصك تجمع كاع لي بروبليم ولا لي زيكزارسيس اللي ديجا خدمتو زائد لي كوريجي ديالهم باش غتستعملهم من بعد فاش غتكون كتبريباري الامتحان. وكيقول بلي باغ اكزومبل الا لقيتي لي زيكزام القدام ديال هذاك لو بروف ولا اللي كيحط البروف يلفو ميو حتى هما تجمعهم باش تخدمهم حيت غيفيدوك بزاف. يقدر البروف كيحط نفس لا فورم ديال الامتحان ولا يقدر ميم بعض المرات الا كنتي زعما لاكي انا يقدر يحط لك نفس الامتحان ولا امتحان قريب من هذاك الامتحان اللي خدمتي فيما خدمتي شي بروبليم شي اكزرسيس شد الكوريجي ديالو وخبيهم بجوج. بالنسبه للمواد الادبيه ولا المواد اللي كيحتاجوا الحفاظه ساشون كو حتى المواد العلميه ولا توسكي تكنيك كيحتاجوا بعض المرات الحفاظه. دونك هنايا كيعطي لا ميثود ديال الفلاش كاردز. بيرسونيلمون عمرني استعملت هاد لا ميثود ديال الفلاش كاردز كتجيني خاصها الوقت بزاف يعني داكشي علاش ما كنستعملهاش. بالنسبه لا ميثود ديال الفلاش كاردز خصك تشري هذوك لي كارت سوا لي كارت كارطوني ولا واحد لي كارت كيتسموا نيت كتمشي عندهم المكتبه وكتقول له عطيني لي كارت اللي كتستعملوا في الفلاش كاردز كيكونوا واحد دي كارت بحال هكا صغيورين بحال دابا دي كارت داندكس. ولا الا ما بقيتيش مثلا تقدر تستعمل حتى داك البابي كارطوني واحد لي فيش كنا كنستعملوهم في السيزيام كنخدموا بهم لي ريزومي حتى هما يقدروا يصلحوا. دونك في هاد الفلاش كاردز جهه من هاد لا كارت غتكتب فيها لا كيسيون ديالك. هاد لي كيسيون بيان سور كنتي سجلتيهم ديجا وسط القسم ولا والجهه الثانيه من هاد لا كارت غتكتب فيها لا ريبونس. وبيان سور غتبقى كل ما تستعمل هاد لي كارت تكون جالس تحفظ تبغي تنعس راجع شي شويه باش تدخلهم دماغك تكون واقف ولا غادي لشي بلاصه تحفظ فيهم حيت هما كيكونوا غير دي بيتيت كارت دونك تقدر ديهم فين ما كنتي. وكيعطي واحد النصيحه واحده اخرى في هاد لي طاب هي انه يفو ميو تفارق النهار اللي غتورغانيزي فيه باغ اكزومبل هاد لي ريسورس ديالك تجمع فيه لي بروبليم وتقاد فيه لي فلاش كاردز ديالك عن النهار اللي غتبدا فيه المراجعه ولا غتقرا فيه. تقدر دير شي مثلا في الويكاند ولا في العطله شي نهار ما عندك فيه ما يدار. كيعطي عاوتاني واحد لاسيوس هو انه لي فلاش كاردز ما كيطلبوش واحد المينتال انرجي ولا شي حاجه بحال هكا دونك تقدر تخدمهم وانت كتفرج في بيسي كتفرج في التلفازه ولا كدير شي حاجه اخرى.
ships were